السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في وصفة جديدة من مطبخ منا النادي. تعالوا النهاردة نعمل سندوتشات الشاورما من لحمة أصلا موجودة عندنا في البيت، بدل ما احنا بنعتبرها بواقي أكل أو حاجة إن احنا زهقنا منها أو مش عايزين ناكلها تاني يوم. لا، هنخليكم تجددوا فيها وتعملوها بطريقة حلوة جدا وتعملوا منها أحلى وأطعم سندوتشات شاورما. دي لحمة موجودة عندي جاهزة أصلا مستوية، فقطعتها قطع وهعملها بالتتبيلة العادية جدا بتاعت الشاورما. حطيت علبة من الزبادي، معلقة من الملح ومعلقة من الفلفل ومعلقة من البهارات السبعة وشوية من الخل وشوية من الزيت، ونقلب المكونات دي كده كلها مع بعض. لو احنا عندنا اللحمة اصلا مش مستوية بنجيب لحمة بوفتيك وبنقطعها قطع صغيرة وبنعمل عليها نفس التتبيلة دي بالظبط وهي نية. تمام. ودلوقتي بزود كمان حوالي 3 فصوص من الثوم، قطعتهم كده وقلبتهم في التتبيلة، ونعصر كمان عصرة ليمون ونسيبها نص ساعة كده في التتبيلة دي. لو هي نية بنسيبها لمدة ساعتين أو 3 ساعات في التلاجة تتبل بنفس التتبيلة دي كده بالظبط بنفس الطريقة. دلوقتي بقى هنحضر الطحينة. جبنا معلقتين من الطحينة ومعاهم فصين من الثوم ومعلقة من الملح ومعلقة من الكمون وشوية زيت صغيرين وشوية خل وشوية مية، بس كده. وادي الطحينة بتاعتنا بقت جاهزة. بنقلبها كده ولحد ما نحصل على قوام متوسط، لا هو يبقى تقيل ولا هو يبقى خفيف. سهلة جدا وبقت جاهزة الطحينة معانا، وطبعا الكمية زي ما انتوا عايزين وزي ما انتوا حابين تستخدموا. تعالوا بقى نقطع الخضروات اللي هنستخدمها في الشاورما. انا جبت فلفل حامي، بتستخدموا اي نوع فلفل بتحبوه، فلفل رومي، فلفل حامي، فلفل بارد. وبنجيب البصل نقطعه شرايح طولية كده زي ما انتوا شايفين، وبنجيب حوالي 4 طماطمات وبنقطعهم بالشكل ده. طبعا كمية الخضروات حسب كمية اللحمة اللي موجودة عندنا. وبنقطع برضو الطماطم بالنص كده وبعدين نقطعها بالطول زي ما انتوا شايفين. وبعدين بنجيب بقدونس وكزبرة نغسلهم كويس قوي ونقطعهم برضو لقطع صغيرة. دلوقتي في طاسة على النار هنضيف بقى اللحمة اللي احنا تبلناها سواء كانت نية او مستوية. بنحطها في طاسة كده على النار فيها معلقتين من السمنة او الزيت ونديها تشويحة كده فيهم. لو احنا حاطينها نية هنوطي النار جدا عليها ونضيف شوية مية صغيرين ونسيبها لحد ما تدخل في السوا. تمام. انا عشان مستوية ما سبتهاش كتير ورحت ضايفة عليها على طول معلقة كده من الطحينة، بتدي طعم للشاورما يجنن، حلو جدا جدا جدا. ونقلب كده وبعد كده نبدأ بقى نضيف الخضروات عليها. نحط كده البصل والطماطم والفلفل ونقلبهم ونوطي ونهدي النار بقى خالص. وممكن نضيف شويه ميه صغيرين علشان خاطر ما تلزقش مننا، ونسيبها لحد ما نلاقي بقى الخضروات دي دبلت. وبالنسبه للبقدونس والكزبره مش هنضيفهم دلوقتي، هنضيفهم لما يبداوا يدخلوا في السوا في الاخر خالص كده. بعد ما بدأت تدخل معانا في السوا هبدأ بقى أضيف البقدونس والكزبرة يتبلوا كده مع بقية الخضروات اللي احنا حطيناها. وبعدين هنطفي بقى خلاص النار والشاورما بقت جاهزة. عايزه اقول لكم ريحتها في منتهى الجمال، حلوه قوي، والتتبيله دي حلوه جدا. ممكن تعملوا نفس التتبيله دي مع الفراخ، يعني تقطعوها شاورما فراخ سواء شاورما لحمه، اللي انتوا عايزينه بنفس الطريقه بنفس المكونات دي. حلوه جدا جدا الوصفه. نبدا بقى نحضر الساندوتشات بتاعتنا في عيش كايزر. نحط كده الحشوه بالشكل ده، وبعدين هنضيف عليها معلقه من الطحينه كده. تمام. ونكمل بقى الساندوتشات بتاعتنا كلها بنفس الشكل كده وبنفس الطريقه. حلوه قوي قوي وما خدتش معانا وقت. ولو عندك بواقي لحمه بقيت فراخ تقدري تعمليها بالشكل ده وتبقي جددتي في الاكل، وما يعتبرش اكل بايت ولا اكل متعاد، لا انتي جددتي في شكل الاكل بتاعك بطريقه اقتصاديه وحلوه قوي، وعملتي منها سندوتشات في منتهى الجمال. جربوا كده الطريقه دي وقولوا لي رايكم في الكومنتات، ولو عجبكم شيروا الفيديو ده. وشكرا لمتابعتكم ليا، وكنت معاكم من مطبخ منا النادي.